حياكم الله. اليوم عندنا هاي الرانج روفر 2018، مثل ما تلاحظون فيها ضربة بال channel lock، هذا فافون. الشغل بيه كلش نحس وصعب، لكن بتقنية ال PDR عند محمود PDR ان شاء الله الامور تجي طيبة بعد توفيق رب العالمين، ولنا لقاء بعد الانجاز. طبعا الكل تلاحظ هنا اكو هذا كنر طالع برا. احنا نعطينا ضمان بها بالفحص ان شاء الله ما تبين. هاي الرانج 2018 خلصناها، مثل ما تعرفون هذا الشاملو فافون، ومو هذا الجرح، يعني ماكو اي اثر ومزعات ما تنعرف.